يلا ابطال، يلا وينكم؟ نعم كابتن. باوعوا علي، اريد لعب نظيف، لان باكر عندكم لعبه واليوم تمرين عندكم، فراح ادربكم اليوم استعدادا لباكر. هذا شلون كابتن؟ من هذا الحكي؟ والله العظيم اليوم اهري جلدكم هري اليوم بالتمرين. يلا على الساحة، يلا نزلوا. شباب مستعدين؟ إيه. يلا لعبوا. لك انطي، لك لا وش منا؟ لك لا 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 يابا، لك goal goal، يعني foul، فوز ان اكشن. انطيته ولا كسره؟ اذا بيك خير تعال خذها. اخرج ليلة ماما رضا الاخر. عمي يا بياع الورد، اللي الورد بيش قلي صلي يومين اركض. صوت علاوي، اخ يمه، نبضات الامة مرتاح، خل اروح اشوفه. جيتك وليدي. وليدي يمه يمه، من ضربك؟ انكسرت رجيلتي ان شاء الله. وليدي يمه، تعال تعال تعال، وين الكابتن؟ وين؟ لك انت هم مدرب زربه؟ لا تنطين. شلون تخليني ينكسر؟ ايش بيه ابني؟ ترضى شمرة بالقاع؟ لا تكسرت ابني، شو اسوي؟ ولا كسرت ابني ولا ابن ورك شمرة، يعني انت ما تستحي انت؟ مقابل انت وربعك، مقابل تقل. من العراقية لا. ها شنو زربتي؟ زرب الطابة الى ما سقطكم. امشي امشي. هلا هلا. يلا وين الزلم؟ مالتنا الكاس. ايش رايك فيهم؟ يلا المرة معذورة. ويلي والكاس الكاس لك مالتنا الكاس. توخر لا لا. لا ما وقتك وما تطبين الا على جنازتي. لا. توخر لا، اقول الفخرية انت مصادق غيرها. لا لا امشي. توخر لا لا. لا فدوى الس جول جوليت. لا تتفضل حبيبتي، تفضل روح روح. وخر غاد. الله والله اقول لك هذا الجول ما عجبني، رايده غيره. ادري فاتحين. توخر لا اقول العم، وخر دا اقول لك. فاتحين بقاله. وخر دا. طماطة قلبي. طب طب يا عمي طب، روح قولي. لا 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 طبي روح. والله هم ما عجبني، رايده بعد ارتب من هذا الجول ما عجبني. تعال اقول لك، تعال رجع لي اياه. اللي يتمرجل علينا قبر خرجت وتنمت. بسم الله يمه وليدات، ايش فيهم؟ شنو صار حرب هنا؟ ما شاء الله، الله يحفظهم. الله انا لله وانا اليه راجعون. هاي لا تدقون ويا النسوان. قوم وليدي قوم قوم قوم، لا تصير، قوم قوم قوم، ادري بيك كذاب. قوم خذ الطابة، خذ الطابة. ربحنا الطابة، ربحنا الكاس. امشي اطلع قدامي. يا مو كله. يعني تقعد هنا وكسراك هناك ما تجوز. امشي جيب طماطم وتعال حقني للبيت. امشي ابد رزقه ولعبتك. هلا هلا هلا. مدرب زربه ابني من ماراك ما تعرى. الله عيد، الله اكبر. وليدي وليدي قوم. ابني وما تطبين الا على جنازتي. لا. اخذ وخر. روح لك لحين. راحت. تطلع كفاية. شو؟